بسم الله الرحمن الرحيم. احنا نحكي اليوم عن الاختناق اثناء النوم اللي هو بسبب الشخير. حنحكي عن ايش كيف بصير اثناء النوم وايش كيف علاجه وكيف اعراضه وكيف ايش العواقب تبعته. هلا خلال النوم بتسترخي عضلات الجسم بصفه عامه، وبيشمل هذا الاسترخاء عضلات مجرى الهواء العلوي، وهي العضلات اللي بتساعد على ابقاء مجرى الهواء التنفسي مفتوح وبتسهل حركه الهواء من والى الرئتين. هذا الاسترخاء ما بيأثر عادة في سعة مجرى التنفس عند معظم الناس، إلا أنه في فئة معينة من الناس بيكون عندهم القابلية لامتداد مجرى الهواء أثناء النوم، وقد يكون هذا الامتداد كليا أو جزئيا. يمكن تفسير المشكلة عند هذول الناس بشكل مبسط أنه مجرى الهواء العلوي بينسد بشكل متكرر خلال النوم بصورة كاملة أو جزئية، وهذا الشيء بيؤدي لانقطاع التنفس أو التنفس بشكل غير فعال، الأمر يلي بيؤدي إلى تقطع في النوم. هذا التقطع دوره بيؤدي لزيادة النعاس أثناء النوم، ويعرف امتداد مجرى الهواء الكلي وانقطاع التنفس أثناء النوم بانقطاع التنفس الامتدادي. هذا تعريفه اللي هو انقطاع التنفس الامتدادي. في حين بيعرف ضيق مجرى الهواء أثناء النوم اللي ما بينتج عنه امتداد كامل لمجرى الهواء بمتلازمة زيادة مقاومة مجرى الهواء العلوي. انقطاع التنفس الامتدادي أثناء النوم هو مشكلة طبية معروفة تحتاج للعناية الطبية. إذا أهملت هذه المشكلة فهي بتؤدي لعدة مضاعفات، وبعض هذه المضاعفات قد تهدد حياة المريض أو المصاب لا سمح الله. أكثر الأعراض شيوعا اللي هو فرط في النعاس في النهار، أو كثرة الخمول والتعب والشخير، طبعا توقف عن التنفس أثناء النوم، في زيادة اللهفة بتصير عند بعض المرضى، أو الشعور بالاختناق أو الشردقة خلال النوم. هو نايم بتلاقي بتشردق وبيصحى صحوة مفاجئة. المرضى المصابين بهذه الأعراض هم عادة من الذكور متوسطي العمر اللي بيعانوا من الوزن الزائد، لكن هذا الاضطراب قد يصيب أشخاص من مختلف الأعمار ومن كلا الجنسين، الذكور والإناث، حتى أصحاب الأوزان الطبيعية، يعني مش شرط إنه يكون في وزن زايد. بعض المرضى قد يكون عندهم مشكلات غير طبيعية في الأنف أو الحلق أو أي جزء من مجرى الهواء العلوي، عشان هيك بتصير عندهم حالات الاختناق. كيف بيأثر امتداد مجرى الهواء في النوم؟ لما بينسد مجرى الهواء خلال النوم، المريض ما بيقدر يستنشق الأكسجين وطرد ثاني أكسيد الكربون، بيؤدي هذا الشيء لانخفاض مستوى الأكسجين وزيادة نسبة ثاني أكسيد الكربون في الدم، وهذا بدوره بينبه الدماغ للنقص في الأكسجين وزيادة في ثاني أكسيد الكربون حتى يعيد التنفس. فبسرعة الدماغ بيعطي إشارة بيعطي إشارة للنائم إنه يصحى، فبيصحى تلاقيه خلال ثانيتين أو 3 ثواني حتى يسحب شهيق أو يغير طريقة نومته، حتى الامتداد يصير في انفتاح في مجرى الهواء. في كل مرة تستكمل عملية التنفس، في التنفس عادة ما بيصحبها صدور صوت شخير عالي أو لهفة. على الرغم من أهمية الاستيقاظ المتكرر لإعادة عملية التنفس، لأنه الاستيقاظ المتكرر يمنع المريض من الحصول على القدر الكافي من النوم العميق ويؤثر في جودة النوم. أول عواقب امتداد مجرى الهواء أثناء النوم اللي بتظهر عند الأشخاص المصابين بامتداد مجرى الهواء هو الشعور بالنعاس دائما، إضافة إلى الضعف في التركيز ونقص القدرة الإنتاجية والأداء أثناء فترة النهار. وعواقب هذا الاضطراب تتراوح ما بين الأعراض البسيطة اللي بتزعج المريض المصاب للمشكلات الكبيرة اللي قد تهدد حياة المريض لا سمح الله بالخطر. من النتائج اللي بتترتب على هذا الاضطراب شعور المريض بالاكتئاب والعصبية والقصور الجنسي وصعوبات في التعلم ومشكلات في الذاكرة، إضافة للنوم في الأوقات اللي ما بيكون المريض بده ينام فيها. مثلا بيكون في الفصل، قاعد في الفصل أو في عمله تلاقيه فجأة نعس ونام. في ثبت علميا أن توقف التنفس أثناء النوم هو أحد المسببات المباشرة لزيادة ضغط الدم. بيعاني 50 ل 60% من هذول المرضى من ضعف في القلب. بيعانوا أيضا من عدم انتظام التنفس أثناء النوم، وإذا أهمل علاج هذا الاضطراب فهو بيؤدي لعدم انتظام دقات القلب، نعمل اللي هي الرفة بصير عند المريض بنسميها الرفة أو الدفعة القلبية أو الجلطة الدماغية كمان بتأثر. طبعا ثبت علميا أيضا أنه توقف التنفس أثناء النوم بيؤدي إلى مقاومة الجسم للأنسولين والإصابة بمرض اللي هو السكري.
نحكي عن طرق العلاج العامة. بالفعل. هلا في بعض الأمور اللي بتساعد على انسداد مجرى الهواء أثناء النوم، اللي هي مثل الحبوب المنومة أو المهدئة والتدخين. عشان هيك يجب الابتعاد نهائيا عن الحبوب المنومة والمهدئة والتدخين. النوم على الظهر أيضا بيساعد على انسداد مجرى الهواء عند بعض المرضى المصابين بالشخير. عشان هيك ننصحهم بالنوم على الجنب، تغيير طريقة نومهم للجهة اليمنى أو اليسرى أفضل ما بتكون على الظهر. زيادة الوزن أيضا بتؤدي لاحتمال إصابة بانقطاع التنفس خلال النوم. عشان هيك برضه ننصح بإنقاص الوزن عند كثير من الحالات اللي كانت تعاني من الشخير أو تعاني من الاختناق خلال النوم. لما نقصوا وزنهم كثير تحسنت حالتهم وكثير وبطلوا يشخوا في نسبة 70 إلى 80%. في أخيرا طريقة العلاج بالأجهزة مثل جهاز اسمه سباب. هذا الجهاز احنا بنستعمله في الحالات المتقدمة كثير اللي ما بيقدر ينام خلال نومه، ما بيقدر ينام 5 دقائق على بعضها إلا إنه بيختنق. هذا الجهاز طبعا بيستعمله المريض لما ينام، وعبارة عن جهاز لضغط الهواء تحت ضغط موجب يصل للمريض عن طريق قناع أو مص ينحط على وجه المريض لما بيجي ينام عشان يغطي منطقة الأنف. بيعمل طبعا هذا الجهاز بيعمل ضغط الهواء الموجب كدعامة تمنع امتداد مجرى الهواء. هذا ودود الكريمين، وشكرا بالفعل. معكم أعزائي المستمعين. بالفعل، وأكيد بكرة الاثنين رح نرجع للمزيد من التواجد للدكتور محمد ضمن حلقة جديدة عبر إذاعة ألوان، وطبعا صحتك بتهمنا.